طلعي. مال ديال امك مشيتي لتركيا وكبر لك الشاد حاب بقات في السنان. ورجعت صافي كاع. ويلي شوفي والله العظيم ديك الاشهار الا هو اللي بينك مع ما فيهش الفلتر بنتي. لا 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 شوف نقول لك واحد الحاجة، نقول لك واحد الحاجة كيما clinique. خليني نعوج فيك، صبري خليني نعوج فيك. من بعد اسمعني. غوتي على امك يا بنت حمدان، غوتي على امك يا بنت حمدان، صبري. صنت ليا. اول حاجة انا كنت مصابه تكساس ومصابه في فمي، كان كلشي متورم، OK؟ كان كلشي عندي متورم، كان عندي تورم في الوجه ديالي، normal عادي. وخليه كان عندي مشكل. صافي ما تهضرش على la clinique، ما تهضرش على la clinique. ما غنهضرش على la clinique، كنهضر على وجهك. انا ما هضرت على clinique. لا تهضر على السنان، ما تهضرش على la clinique. لا ماشي على السنان، هي كيفاش تصورتي؟ وين clinique؟ ماشي مشكل، ماشي مشكل. عرفتي بحال شي بطاطا، ديك البطاطا اللي كتعزل امك في السوق ما دايرها، عرفتي راسها بحال شي بطاطا قصبيه. OK. حنان حاجة اخرى. OK حقاش ما درتهمش عند صاحبك صوفيا طالوني وقع فيك الحال. اي وشتي صوفيا طالوني صيفط لك الكريسون شكون داها فيك العتاده مع العيد. لا خويا ما تهضرش لي على هادشي. وما حاشاها لكش اصلا طالوني بعدا باش تمشي تهضري عليه، حتى تحاودي حتى حاشيها لك. طالوني كيعيط على المشاهير ماشي على المشاوير. OK انا مشوها خويا خليني. OK بزاف عليك طالوني، طالوني كيمشي عند ال high class، كيمشي عند الممثلين والنجوم، ماشي غيجي عندك انتيا حالتك ويامك. لا بغى متحول يمشي يجيب غا عواس، اش بغاك انتيا؟ حتى انا خويا classe حالتك. ولكن وري شنو درتي. ما درت تخريه ماشي تا ولي هضري معايا من نيتك ما كيمقروص. راه لا خويا انت كتبقى تسبني وفي الاخر تجي تسبيا ولا غير كنضحكوا عندك تقلقي تخرا تنصبح في الريكوردات في الفيسبوك وفي الانستغرام. انت واش مريض؟ والله انت مريض. ولكن المشكلة وحق الله نبغي نتقلق، ولكن امي كتموت عليه، كتموت عليه. وراه انت ما كتقلقش يا الهبيله، راهي كنضحك انا. ويلي بغيتك والله الا جاو عندي في الخاص وما كنتيش انت طالعه وكيجيو كيهضروا فيك وكنعايرهم. قالوا لي كنتي داير قصة الناس ولا ما عرفتش، وطلعت شي وحده وقالت لك عندي ال dossier ديال كيميتا من تزاد. واحد صيفطوا لي تصاورك في البحر وخايبه وزعما قلت له سير تقود، انا ما عندي ما ندير بالماضي ديالك. قلت لهم انا ماشي جاية باش نعايرها ولا باش نطيح منها، هي حره في حياتها. انا كنضحك معاها في وحده، انا كنضحك معاها في هذه اللقطة هذه، من غير هذه اللقطة ماشي سوقي فيها، ماشي سوقي فيها. هادشي باش كتعجبني، كتعطيهم العصر اللي كيبغيو يهضروا فيا. ويلي جيو عاودوا لي حياتي، سحاب لك انا نبي باش نجلس نحاسبها. انا ماشي احسن منها، باش شكون نتوما باش تحاسبوا اصلا الناس؟ تا تكون احسن مني عاد حاسبني اصلا. الا كنتي وعاود ليا قول لي شي حاجة توحشيني. ولكن يا المبهدله صيفطات لي الكاتبة ديالي واحد التصويره ديالك لابسه بحال مايو بحر مقابله مع المراية، ترمتك كي الصفرجل دايرها بحال عرفتي عندك تقولي عندك السده في ترمتك دايرها وجاي ما عرفت كي داير داك الشيء عوجه يا اختي ترمتك حال اي حالتها ترمتك دايرة بحال الفصاله تاع ساريكول. الله يمسخك. انا كاع ما عندي هذيك الترمه المشحمه الخانزه واش تمريض قدام داك الشيء خارج من هنا ومن هنا تقول يا اختي غتولال. حال يا خويا ما نحن نوقفوا كاع، فين كاين المشكل وتشوفها حتى دابا فين كاين المشكل؟ وراه شتها يا اختي، شتها بلا حوايج، هذاك الشيء اللي شتي ياك اصدقائي. الكاتبة رجعي حاطه بالليموني في هنايا في تيك توك. واحد التصويره دايرة بحال deux pièces بحال ستري بحال بالليموني. هي اللي حاطه في التيك توك. حالتك عرفتي طالع داكشي دايرة بحال شي معوقه، بحال شي وحده يلاه ما عمرها ما ناضت. لا اصلا ما تعرفش هذيك الفورمة خويا، انا كندير ريجيم وكنتريني باش ندير ديك الفورمة. شي صحابك انت شفت كاع العواد بعدا. ودابا شوف هذا اللي كيهضر لي على الفورمة. دابا لا سمعي، دابا انا سمعي، انا كنعرف les hanches، انا كنعرف les hanches كيكونوا دايرين هكا، ماشي les hanches. انا خويا ما عنديش les hanches، انا عندي. ايوا جمعي زكوك راه ما عندكش les hanches، عندك الصفرجل، عندك الصفرجل هنا وصفرجل هنا. انا خويا عندي الصدر وعندي الترمه، انا ما عندي لا كرش لا والو. هذيك ماشي ترمه اللي عندك، هذيك صفرجله. فورمتي حوته. حوته؟ هذيك ماشي حوته اختي، كابايله ولا شي سردينه ولا موت بالسم اخويا، موت بالسم، تتغير مغيار. اصدقائي باش نحكم عليها ديروا لي score. مغيار مغيار. كنضحك معاك. واه تضحك معايا ساسا ديك الهضرة كلها كتضحك معايا. ايوا كي درتي كي داز ال séjour كان جو زوين تما؟ ما خرجتش بزاف، كان ثلج وكنت مريضه وتنفخت ليا هاد البلاصة ما تصورت ما والو. جلستي من النهار 6 ايام ولكن ما تصورت ما والو. اصلا كان البرد، غادي نرجع mais غنرجع في الصيف. قضيتي الغرض المهم صافي، داكشي اللي مشيتي هادي راه بحال الخدمة، راه بحال مشيتي business، ما مشيتيش انت باش تدور، راه مشيتي قضيتي غرض وجيتي. برافو. ايوا حسن لك داكشي اللي كان. حالتك. لا السيمانة الجاية عيطوا لشاينه حتى هي تمشي clinique ولا clinique. شاينه. سمايل. دايرة déjà. هذاك المبهدل، ما تبقاش تعاير صاحبتي. ومال ديال امك صاحبتك، مالها ما تجي تدافع على كرها؟ مالك انت كتدافع عليها؟ ما كايناش دابا، كاينه في المغرب وباها قال لها ما تبقايش تخسري الهضرة وطلعي وديري داك الشيء. تامر بدها كمال، عاد جات حتى لدابا، عاد صافي قولها trop tard. صافي تا كمال ما بقاتش غطلع معاه. دابزو. لا، حقاش باها قال لها كمال وكيميتا non. العز باها راه باغي لها مصلحتها، قال لها ما عندك ما ديري بالقحاب، c'est normal. هذاك المبهدل كاينه شي قحبه قدك نحطو لك. باها اللي قال لي عمل لي انا اللي قلت. non، قال لها طلعي مع كيميتا ولكن ما تخسروش الهضره. انا فمي سليط، انا مرة مرة كتخرج لي شي كلمة ما كنبغيش نقولها. شاينه عندها 70 عام باقا تصنت لباها، حالتكم. انا باقي نسمع دابا شي واحد واخا يقول لي با، ما عرفتش يقول له والله ما يقدر يقول لي شي، هو اصلا ميت، ولكن كون كان حي والله لا تصنت ليه. وهي بغات رضات الوالدين، خليها. رضات الوالدين، رضات الوالدين، رضات الوالدين، بنت تصنت ليهم. دابا مالك مع صاحبتي؟ ما تهضرش على صاحبتي تكون هضر عليها. وسيري تقاودي انت براسك، ماشي صاحبتك راه لقيتك كتهضري فيها، انت براسك مسمومة. شاينه راه كتهضر فيك. لا، ما هضرتش فيها انا. لا. شنو قلت فيها؟ نجبد المحادثات ديالي انا في الخاص. الله يمسخك. شوف، شوف. شاينه. قدام. ها شاينه قد هكا ديال الهضرة، لا لا لا، القوات المزيوده كاملة. على باطل، لا. شي أختي، ساعة وهي كتكتب ومعانا مصور. مطور، كلشي مصور، سحاب لك انا هبيله، كلشي غيوصل شاينه اليوم باش تباني على حقيقتك. شاينه دوزي عندي الخاص. دابا داك المنافق، نتحداك عندك كلمة واحدة على شينا خايبه، ما عندكش والو. انا الله يحفظكم اصدقائي الهدايا. اللي ما صيفطوا لك 20 K ولا 7. ما يصيفطوا لي دابا، صبري اصدقائي عافاكم باش نحكم عليها. قول لي ما دايرة كيميتا بيلوتشا ما كتحكمش ب 5000 وب 2000. كيميتا بيلوتشا كتكتب 400 في دوار حمدان، دابا ولا كبر لها الشاب. هذاك المبهدل، عرف راسك اش كتقول، كتخسر لي المستقبل ديالي. فين عندي لمك شي مستقبل باش يخسر؟ خاسر من دابا. ما تخسرش لي المستقبل ديالي، خليني اخويا عندي مستقبل زوين ان شاء الله. ولكن واحد المرة عطاكي واحد الجزائري وسكتي له، ما حملتكش. شكون هو؟ كنتي انت الفوق وشاينه لتحت، وشاينه كتقول له بغينا راجل وداك الشيء، وانت قال لك شكون يشوفك بعد هادشي وسكتي ليه. داك لا غش ال record. ها شفت غير واحد ما حملتكش. ايوا قطعوا غير ديك اللقطة وماشي حتى الاخر. هاي هاي هاي. دجاجه. ماشي مشكل. شوف، السوشيال ميديا بحال هكا عادي، الناس عادي. تيقطعوا تيمونطيو تيديروا اللي بغاو تيقولوا اللي بغاو. شوف، انا عارفه راسي شنسو، انا كنطلع هنا كنضحك تنفوج. هذا هادشي اللي خليك مبرده، لحقاش عارفه انت ملي كيقولوا لك داكشي عارفه راسك داكشي فيك، داكشي باش مبرده. لا ماشي مبرده، non، انا تنطلع هنا تنطلع خويا نلعب على الطوبات، كنطلع ندخل فليسات، تنطلع خويا نجيب فلوس اخويا. انا هنايا اي حاجة شتي الانسان واخا يقول اللي بغا يدير اللي بغا، انا ما طلابه على هي باليش. بانت اكبر طلابه على وجهها، ما جاية لا تستمتع، ما جاية طلابه. يعني سيري اختي حدا كازينو ولا سيري حدا شي محل تما في الطاليان انا حطي شي خويا gobelet طلابه بصحتي. ونشري بزازك حدا كازينو. حنا راه جايين نقول نستمتعوا. طائلة. يا ويلي حالتك، هاد الهضرة تقولها شي وحده خايبة مسكينه ولا مكوفره وما عندهاش. اما انت بهاد الزين كله طامعه في هاد جوج فرانك. انا كون بحالكي ناعسه غا على جنب ويوصلوني ماشي. دابا نسولك مولينيك، نسولك بصراحه، جاوب. انا ديما صراحة. تيك توك فيه فلوس ولا ما فيش؟ ايه. وعلاش كتهضر واخا ما غاديش تجيبي هاد الفلوس؟ وماشي وانا بلا فلوس وحنا ناشطين. كنهضر لك على النشاط هو الاول، المتعة عاد الفلوس. انا راه انت مستمتعه، انا راه كنت خدامه وكنت كندير تيك توك، ومن بعد حيدت الخدمة ولقيت التيك توك هو اللي شنو كنت كتخدمي؟ كنت كنخدم عارضة ازياء. عارضة شنو؟ والله موديل. انت عارضة ازياء في قرية التوت، انت هي السيدة كومطرة. اقسم بالله الا كنت موديل، كنت خدامه مع الفيرساتشي. لا موديل، اويلي موديل تاع انوي، انت راكي موديل تاع اتصالات ماشي موديل. هذاك المبهدل، انا كنهضر معاك بصح، تصنت ليا. كنت خدامه مع فيرساتشي وكنت خدامه مع زهره، ومن بعد حبست. بوجهك ولا بجسمك؟ بقلاويه. هذاك ما تخلينيش نخسر الهضرة. والله ما تي طيح مني بزاف. وترى تقودي، انا ما دخلت لي راسي هاد موديل. حالتك ما عليك حاله موديل كتب. اويلي على موديل، اويلي موديل تاع ما يبرا. اصدقائي سيروا تاكدوا من المعلومة وجيو قولوا لي. لا لا، كلشي كان كيعرفني كنت خدامه في زارا. شكرا. ومن بعد كنت خدامه في زارا. شوف، كانت خدامه في زارا، كطوي الحوايج في التحت وكتلبسهم بلا خبارهم ويسحب لها راسها تيقات. هذه راه كانت خدامه كتبيع الشراب تما ولات موديل. سيري تقاودي انت. هادي عندنا حنا راه كانت عندنا واحد صاحبتنا سميتها شانيل، حتى هي كدابه بحالك، كتخدم في شي magasin وكتولي ديالها. هي هادي مشات تبيع الحوايج في زارا ولات موديل. زارا يشوفوا فيك انتيا، زارا كيديو غير دوك الرقيق كيديرين هكا والعنق. والله الا كنت خدامه وكان المدير كيموت عليا، وفاش بغيت نمشي بقى تيقول لي non ما تمشيش وهادي بقاي. وعلاش خرجتي هذاك موديل مرتح؟ علاش سمحتي فيه؟ le modeling زوينه. كنا كي كنا كنلبسوا الطالونات طوال بزاف وكانوا رجلي ولاو كيضروني. بحال كتلبسهم نهار كامل، العرض فيه غير ربع ساعه. ويلي اختي. لا ماشي فيه ربع ساعه، والله ما فيه ربع ساعه، راه تنبقاو 5 السوايع 4 السوايع. وانت كتهزي رجليك ما كتعيش شوية ديال ال talon وعيتي. وباص لك يا اختي. كيفاش كنهز رجلي؟ فين كنهزهم؟ فين كنهزهم؟ كيفاش فين كتهزيهم؟ فاش كتكوني ناعسه ولا ما عمرك ما كتهزيش رجليك؟ لا خويا ال talon، عرفتي ال talon اللي كنلبسو راه قد هكا، راه ما تقدرش تهزو. تقدر تهز قد هكا؟ وانت كتهزي قد هكا يا مسخوط الوالدين. عاودوا ليا، عرفتي شتي واحد مخرجك من البحر ولكن انت حالتك بحال مخرج ديك شي سير تخرا اش مخرجني من البحر. دوك التصاور الحمد لله صيفطوا لي التصويره مع شي واحد في البحر، هذاك مبادل هزها واحد العروبي مع بحال جابت شي سرديله من البحر هزها ولابسه واحد الشوميش تاع النيل ولاصق عليه. هذا على من كيهضر؟ هذا مريض هذا. وباينه من داك، عرفتي من الفيديو كتشم ريحه الصنان، داك ريحه الصنان تاع الصيف هزه وديرها هزه رجليها واحد الحاله. وعرفتي فاش شفتها؟ انا متاكد، انا شتيني انا. انتي باز يا خويا، انت دايرة صباغه صفراء. انا ما عمري صبغت شعري بالصفر وعرفتهم التصاور اللي صيفطوا لك، parce que صيفطوهم بزاف تاع الناس وتيقولوا ماشي انتيا والله ما انا عمري صبغت شعري بالصفر. صافي تيقتك مسكينه، شوهوا بها ولاد الحرام هذيك التصويره. non حطوا بزاف التصاور ديال واحد قديم وتيقولوا راه كيميتا ودايره شعرها صفر. انا شعري jamais صبغتو، شعري naturel ها هو، عمري صبغتو. قول الكاتبة ترجع تنمر معايا، ما عرفتي مشات الكاتبة علاش كدير عليك التنمر بنت الحرام. وقلت لك الكاتبة ديالك تمشي تجمع كرات تشوف لها حاجة تقضيها. كاتبه عند غوتشي، كاتبه ديالي راه مبرمجه وعندها البيتكوين، لاباس عليها، راه كتجي غطل هنا كتجي خدامه. هذا سمحوني عافاكم هاد الجولة صافي طلع ليا بكري هذا، بغيت نحكم عليه ينوض يلوكا شوية. حتى انا بغيت نوض هاد السفرجله، تنوض تحركنا ديك السفرجله. حركي ديك السفرجله، حركي ديك السفرجله، حركي ديك السفرجله، حركي ديك السفرجله. السفرجله اصدقائي الهدايا والله لا عيقتها اصدقائي. ميكي Ayaya t'envoie des lions. Ayaya qui fait monter deux personnes, tu fais t'envoies des lions et Assam les deux pédales de cigales. Et à moi tu m'envoies des trucs bidons, mais ça va pas la tête. Mais Mickey, t'as craqué dans ton slip ou quoi, Mickey? Faut pas suivre. C'est moi la reine du TikTok. C'est moi la princesse. Ah oui, regarde le live. Comment elle est explosée. Ah oui, لا 56 وردة guys. Oh my god, trop. أصدقائي اللي فلوريس والله لا. Il va là-bas, il envoie des lions, il leur fait monter la canne ولا ما عرفت فين. Et moi, il vient m'envoyer des miettes. شو ما عليك ميكي؟ Je te connaissais pas comme ça. حتى انا اختي ما بقاش كيدعمك هذاك ميكي، قولي وصلك لل top one داعم. كيدعم غداك يا فم البسطام النهار كله خشي عنده تما. ايوا شاينه حطولك صاحبتي هاد المبهدله. والله شاينه انت هي صاحبتي وكنموت عليك، احسن وحده في المغرب هي شاينه. صداع اختي، احسن وحده، احسن وجديه، احسن غزاله، احسن فنه هي شاينه. الصدر ديال شاينه شوفي.